اللهم صل على ناعمة فاطمة راقية عائشة محمد حبيبة محمد وخديجة محمد اللهم صل على نظر نظارة بشر بشارة محمد رأس محمد وعرش محمد أطف أطف أجع رسل لسان محمد وبيان محمد تبيين محمد توحيد محمد وتشريع محمد حديث محمد وحكمة محمد حكم محمد ونعمة محمد قول محمد ومقال محمد ومجال محمد ومعال محمد اللهم صل على تلاوة محمد رياضة محمد ولجة مهنة مشقة محمد اللهم صل على أمر أعمال محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأنعم على محمد وبارك على محمد بارك على وجوه محمد سرور محمد سرور محمد ركعة محمد وركعات محمد صفة محمد أوصاف محمد خلق محمد أخلاق محمد شرف محمد وأشراف محمد نور محمد وأنوار محمد سر محمد وأسرار محمد أنجار مقتدر المحمد محمد اللهم صل على سير محمد مسيح محمد جلوس محمد قلوب محمد نام يقظة محمد كريم جبهة محمد سائر أصحاب الزبير طلحة محمد اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه
بسم الله الرحمن الرحيم فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير اللهم صل على بيان محمد وعنوان محمد كتاب محمد وخطاب محمد سنة محمد حج محمد اللهم صل على كل عمل محمد على علم محمد وخبر محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وبارك وسلم ثم صل عليه الحمد لله اللهم صل على حزب محمد وحزب محمد اللهم صل على احزاب محمد واولاد محمد وظيفة محمد وتبع فرع شرح محمد اللهم صل जी जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह जुल जलाल वल इकराम चलो आखिर खुतबा सुना के चलता लेकिन आखिर खुतबा सुनना तो तुम कोई नहीं खाओ बेहमदी अच्छा टुक्का लगा अल्लाह अकबर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मरहूम भाई कारी मोहम्मद जाकर अल्लाह अपनी